اليوم صافي. اش هاد الصداع؟ جاي وقيله من la salle ديال الاستاذة ليلى. اشتا لا الملاكي بقات أستاذة ليلى، خلات بلاصتها بزاف. والله عرفتي تتسال الحصة ونمشيو لعندها صافي. هاجي بعدا واحد عبيقه كاع ما بان ليا، من نهار طاحت الاستاذة ليلى ما بقاش كيجي. حاجة باينة ما غيجيش، واش هو داير قد راسو غيجي، باقي عنده الوجه اللي يجي. وا وقف هنا. انا الشاف، انا ما تجيش. يلا زيد قدامي، ما تزيدش معايا هضره. دابا غتعاود لينا اشنو واقع ليك، مالك باغي تعدى على الاستاذة ليلى؟ تبعتيها حتى l'hôpital، ما كفاكش داكشي اللي درتي لها في l'école؟ الشيف وراه ما درت ليها والو، وراه انا جيت عندها السبيطار باش نشوفها ويصحابوني باغا ندير لها شي حاجة، راه والله ما درت ليها شي حاجة. اسكت عبيقه، ما تبقاش تكذب، الكاميرات كلهم شاهدين عليك، شفنا الكاميرات وشفناك جينا بغيتي تهددها وبغيتي تقتلها. شيف وراه ما كنتش قاصد. سمحوا لي، انا باقي صغير وما عرفتش شنو كندير، واسمحوا لي الشيف. راك بعقلك قالك صغير، حنا ما عندنا ما نديرو لك دابا، هي اللي تقدمات بالشكايه وما بغاتش تسمح ليك، الا بغيتي تسمحها هي اللي غتسمح ليك، اما حنا كنتبعوا الاجراءات اللي خصنا نديروها. هبق. اش جاي داير هنا؟ جاي تشفاي فيا؟ لا عبق، انا كاع ما جاية نتشفافك، ولكن بغيت نقول لك ياك شحال من مرة قلتها لك، قلت لك عطي الثقة للاستاذه ليلى، راها ظريفة وما عمرها اذاتك، ولكن انت اللي بغيتي توصل راسك لهذا الشيء. واه ودابا عطيني الاتساع، واش بغيتي عندي؟ دابا اللي عطا الله عطاه. لا عبق، راه باقي الحال، الا بغيتي تخرج هطلب السماحة من الاستاذة ليلى، وراه غتبغي حنا نطلبوها وغادي تسمح لك وتخرج، ولكن توعدها ما تبقاش تمرضها. عبق، انا ما عمرني ما كرهتك، عكس ديال صحاباتي اللي كيكرهوك كاملين. انا ديما كنقول لهم عبق راه واحد الانسان مزيان من الداخل، غير يمكن عنده شي مشاكل هي اللي خلاته بحال هكا. عندك الحق، انا ما عمري كنت بحال هكا، ولكن الله ياخذ الحق فهداك راجل الوالدة هو اللي عقدني في حياتي، اما انا كاع ما خايب. هذاك العزي ديال راجل الوالدة دوز علينا الصراط ومازال كيدوز علينا في العذاب، عقدني انا وخوتي. والله الا كنت عارفه عبيقه، كنت كنقولها ديما ليهم انك انت مزيان، وان هادشي غير عقد نفسية ناتجة على شي مشكل ولا شي مشاكل كتعيشها. سمعني عبيقه، دابا ملي اعترفتي بالخطا ديالك راه اهم حاجة، دابا بقالك غير تطلب السماحة من الاستاذة ليلى، راها ظريفة ولا عمرها دار وغتسمح ليك، surtout الا عرفتك ندمتي وعرفتي الخطا ديالك، باش ما تبقاش في هاد الحبس وانت باقي صغير والمستقبل قدامك. السلام بنيتي. عليكم السلام لالا. عايشك يا بنيتي، انا جاية نشوف واحد الاستاذة سميتها ليلى. علاش كنتي شكون بغاها؟ انا بالعائلة جاية بالعروبيه. واخا لالا، غدوري على اليسار تمشي نيشان، من بعد غدوري على اليسار. عاوتاني وغادي تلقاي la chambre ديالها juste à côté. السلام عليكم الأستاذة ليلى، أنا يا الأم ديال عبيقة. اشنو جاية ديري هنا؟ عايشك يا بنيتي، بلا ما تغوتي، عيسحابوني شنو بغا دير. انا جاية طالبه راغبه فيك، سمحي ليا سمحي لولدي، راه باقي صغير يا ما عندوش العقل. الله يرضي عليك يا الاستاذة ليلى، الا خليتيه في الحبس راه غيضيع ويضيع المستقبل ديالو. اش غادي نقوليك الام ديال عبد القادر، انا هذاك الولد ما عرفتش شنو درت ليه من بداية العام وانا كنسايس معاه، ما خليت طريقه ما درت معاه، ولكن هو ديما باغي يأذيني. عانيت معاه بزاف حتى وصلني لهاد الحالة وما كفاش، رجع مازال l'hôpital وكان باغي يصفيها ليا. عايشك يا بنيتي، عايشك، لا ما سمحيلي. لا لا لا، اصافي صافي، يكون خير ان شاء الله.